الله أكبر. دارية 23/1/2013. ولك شوفنا الدبابة هون. شوفها ما أحلاها. برج العنا قصفت. لا الحمد لله. 7 كيلو قذيفتها، بس مو فعال كتير عن بعد بتصير.